لا والله ما لحقت، انا نزلت بدونه. بس لحقه لحقه، هذا يوريك shortcut. كنا نزل تحت؟ ايه نزل تحت إيه. هذا الظاهر بيوريك يا كهف يا كنز، ما ادري، يمكن انا ما ادري عنه ترى. ايه راح هني. ايوه يشب ويطفي ترى، دير بالك. قاعد تشوف خطواته. لا هذا مكان جديد هذا. ما في جثة قدام. اي والله كان في كهف هني. اوف هذا بطل خريطة؟ لا ما جيت له تدري؟ صدق؟ ايه ما جيت له. كمل كمل سيدي. اوه في شو اسمه؟ ايربور كيف يخسي. لا ما جيت انا هني. بطلت ال live بعد. حط انت ال game؟ ايه حاط ال game الحين في ال Twitch. انا بدخل عليك Twitch عيل دقيقة. ضيف الشباب وكذي يعني يبيله والله دشانه. وناسه وناسه، لان خلاص الحين فيها اونلاين. الله اكبر. طحت تحت، راح علي. راح عليك صدق. لا لا بتصعد له. لان هالمذر. ما عندك شعلة؟ عندي. ما اركبها. مو راكبة يعني. لا لا لازم تخليها على اليسار، تطق سهم يسار على طول تطلع الشعلة. إيه بس راح يصير وزن، عرفت؟ الشعلة لا خفيفة الشعلة. انا طلعت السهم هذا جديد. اوه طاح لي. بس هذا اقوى طبعا، القديم اقوى بوايد. ايه لانك ملفلة. لا مو ملفلة، هو كذي اقوى. صدق؟ اوه انت عندك ال torch الجديد اللي طاح لي ذاك امس. هذا خذيته. ايه انت ما عندك ال torch العادي. لا طول اللعبة قاعد تلعب من غير ال torch؟ اي. Okay، تحب الظلمة انت. Heavy load هذا لازم اشيل. انا العادة كلها اخلي السهم، عرفت بيد اللاعب. ايه على البركة على البركة اوتشي، على البركة ال new car، على البركة يا صديقي، تتهنى تتهنى يا رب وبالعافيه عليك. اي انا عثمانوك دائما اخلي على قولتهم ال torch موجودة باليسار، اول ما ادش مكان ظلمه ولا شيء اطق دقمه اليسار صح شغلك صح. ايه بيزيد ال endurance عشان اقدر اشيل. ايه لازم لازم. المكان هذا من امه torch طلع ظلمه. ايه شكله مكان مليق. بمسكر ال shutter عثمان؟ عثمانو؟ ها؟ سكر ال shutter؟ ايه طن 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 طن. والله طالع التصوير عندك زبالة. ايه دقيقة ايش دعوه ال shutter يعني كذي يعني؟ شفت شلون؟ يلا صار ليل خلاص. ايه ما بطلت كله. شلون؟ غير التصوير؟ ها؟ تقريبا شلون انزل الاسامي؟ خالد؟ هذا هي الحين full screen. في سهم. عاش خالد. عاش خلود. كفو كفو. لا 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 خلود شيء مو طبيعي. شنو هذا؟ خبره خبره بالديسكورد. عثمان. لا نفس المكان اللي خذيت الصندوق؟ أيوه. شنو في طلع؟ ما ادري فكر ما ادري شنو. خلنا بالظاهر. في واحد شكله في دب ولا وحش. يسار يسار يسار. قاعد اقول قاعد اسمع صوت دب انا. هذا دب والله هذيك. اي هذا انت قاعد تسمع صوت دب. انطر انطر خلنا نحول. قاعد اسمع صوت احد قاعد يشخر. دقيقة انا محول على صوت السماعات. ايه خلنا نحول على ال headphone احسن عشان تركز. انا اقول لك قاعد اسمع صوت. اي والله اسمعها الحين انا. لاحظت الفرق؟ قام لي قام لي. دعوة دعوة قايم كذي طق. اصبر دقيقة. ها هذا boss، هذا مو واحد عادي. اصبر. نسيت اطلع هذيله حكرني. خل اعبي طاقتي اصبر علي. هذا العام خيري. ايه خل اركض انا يا معود اشرد. اوه حكرني. بس لازم تطقه، ما تقدر، ما يمديك تنادي. ما يمدينا نحاش؟ اي والله قفل هذا. هذا boss. اي اي حط حيلك فيهم. خلنا على الخير طيسك شوي. اوب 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 اوب. والله سيف الساموراي يسوي damage. انا سنت سامون ايش طلع لي؟ okay نروح على الخير طيزه شوي. ايوه يخسي يخسي. Praise the jumping. You are a boss. اقول شنو؟ والله هذول يفيدون ال ايه ايه. صدق والله في شغلات قاعد يجمعها وما ادري شنو هي. شلون؟ والله هذا ما ادري شنو قاعد يجمع. Grab blessing boon upon use. هذا use. Okay هذا فهمنا. تقدر تطق اقرا طق عليه هذا L3 ويطلع لك شنو في شغلات. لا لا مو هنا، المفروض يكبر ويطلع لك details اكثر. اوه شيء اقدر اطلع الشاشة. اوه شنو طقيت؟ R3. R3 nice والله. Okay اسمه display هذا صح شيء تقصد؟ ايه ال details يبين لك شنو ال item. Okay هذا magic bolt، هذا شنو؟ هذا شنو؟ هذا تحطه فوق سلاحك؟ Made for mixture material craftable. لا، هذا craftable item، coats، ornament. Adding fire attack، اي. حطه على سلاحك، صدق. اوه عثمان، عندك وايد level، ليش ما تستخدمهم؟ هذيلا؟ آه. هذيلا لا، اذا حسيت اني قربت اني الفل استخدمهم. هذا شنو؟ Okay، المكان هذا بس اذبح فيه ال boss وامشي؟ اتوقع هو cave عادي، هذا dungeon. ايه. او cave اقصد. شوف الحين قربت من level، الحين ازيد. 61 level ك؟ كنا اي. اي والله level 61. هني. لا لا لا، شنو 8 4 اعتقد. إيه، 4، okay. 4 strength، اللي بعدها endurance. وين جاسم؟ صار كم يوم مو معاك. جاسم شوية كان عنده شغل والحين هو موجود، بس قاعد يلعب مع الشباب Destiny، وانا الحين مع عثمان قاعدين شو يسمونه Elden Ring. هاليومين هو لان انشغل وكذي. مندمج شكله ب Iron Banner. ايش اخبار Iron Banner؟ اوف عثمان، الاسلحة الجديدة، ما الاسلحة انك وقفت Destiny؟ لا لا لا، ما وقفت، بالعكس اول امس كنت قاعد العب، بس شو اسمه، بالعكس يعني انا دائما اول شيء العب Destiny بعدين احول Elden Ring، بس عثمان already موجود فقاعد العب وياه، قاعدين نسولف وهذا، صار كذي. بس لا، ما هديت Destiny، بالعكس العب. بس انا قاعد احس انه في وايد الحين ناس قاعد وايد وايد سابقتنا بال Elden Ring، فقاعد نحاول شوية نركز فيها. ضربنا صح كم سيده. غريبة والله. شوف اللعبة وايد حلوة، وما تضيع، يعني تقدر تبلش فيها من الصفر، تقدر تلعبها بروحك، تقدر تلعبها مع ربعك. شوفه قاعد هناك متربع. ولا شنو هذا؟ عرفت؟ فبالعكس لعبة حلوة وقصتها حلوة. والله متربع ماخذ راحته بعد. فتسوى اللعبة. شو المكان عثمان هذا؟ أول مرة أشوفه. والله مسبب لنا غلا، دقيقتين موت. مو انت جاي له متأخر. هذا بنفس الجزيرة اللي احنا فيها؟ اي غريبة. لا لا، يبي لي افتر فيها لانه ما انا اللي شكلي باكل تبن من اي له. اي والله هني ما يت يبي لي ايام. انا غلط، المفروض امشي نفس دربك، اول شيء تحت بعدين اروح حق قادرك. انا رحت العكس. ايه مو هذا هو شغلك صح. هذا شنو هذا؟ معلق ميت. تصدق قوي، كان يشقني شق. هذا؟ ايه اساسا يطق بسرعة ويدمج. غريبة ليش ما كملت؟ حسيتها مو ذاك الزود ولا انت ما تحب العاب ال shooter؟ بالعكس حلوة وايد وايد حلوة Destiny، قصتها عجيبة، استمتع وانت تلعب. ها؟ الخريطة مو راضية تفتح. ايه فتحت. okay نطلع سيده بعد. انا صعد من هنا. شو المكان هذا؟ okay انت شاق وشق عثمان. طالع المكان للحين ابي اعبر. تصدق انا جيت هني بس ما لفيت يمين. ايه انا ابي ارجع العكس بعدين اصعد فوق. احس صار لي من زمان ملعب Call of Duty، صار لي 3 ايام. احس من زمان. طيب؟ ايه عادي تغير شوي. هذا انا هني. ايش؟ طب ما ادري شنو يقول. ايه الظاهر لانه ما حمسك وانت ما اعطيتها وقت زيادة. بس مثل ما قلت لك اللعبة وايد حلوة، الموسيقى، قصة، gameplay، كل شيء حلو. حلوة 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 اللعبة، خاصة الجزء الاول يعني بداية القصة وكذي وتعرف شو السالفة. وحاول تحمس احد وياك تلعب وياه شيء كذي، مو لاعبها من اول عشان تلعبون تبلشون مع بعض، تصير وايد قوية. اي هذا شو يسمونه jellyfish؟ ال jellyfish. هذا اذا خليته يرد يقوم. ايه لازم تذبحه اذبحه. لازم تفنشه. ايه okay رد يقوم full طاقة. ايه لازم تفنشه على طول عشان لا يرجع. بعد كبدي والله. قيس ال shield. بس غريبة لانك انت، لان الظاهر لان لما اطور الدرع اللي عندي already، عشان كذي احس ان الدروع اللي كل ما يطيحون لي مو ذاك الزود. بس يبي لي يطيح لي درع من الكبار. المشكلة اذا حطيت من الكبار راح يصير ثقيل لاعب. انا بشق ال endurance بوصله 60. لازم ابي البس اكبر ادرع، ما ابي شو اسمه Control. ايه بس ما لعبتها ما لعبتها. محنش عليه. ايه محنش عليه. ان شاء الله نحطها باللسته باذن الله. نطلع يمين اول شيء. شنو اللي بتلعبها؟ بتحطها باللسته؟ لعبه اسمها Control، يقولون حلوه. Control ما راح علي، صدق. صار لها فتره، يعني مو من زمان نازله، تو يعني من اليدد. هذا Control اللي هو بنت تلعب. ايه، اتوقع. وتشيل شغلات وكذي اعتقد. والله ما ادري، انا ما ركزت عليها وايد. كانها action هي اكثر شيء. اللي تمشي وتذبح وكذي. كني شفت منو يلعبها، رجيبه فهد. من زمان، اعتقد صار له فترة نازله. يعني اتوقع تقريباً خلال سنة؟ السنه، خلال هالسنه. سنة اعتقد، بكورونا قبل سنتين، 2019 او 20 22. ايه، Epic Games كانوا حاطينها ببلاش. ولا كان عثمان لما دشيت هنا كلت تبن. صدق؟ اثنين او قاعد يطقوني بسهم وما ادري شنو. Okay، انا توني استوعب اني اطق طقتين. انا انزل العاب من Epic، فيمكن حاطها وياهم. انا انصحك عثمان ما ترد تصعد فوق الا لما تخلص المكان اللي تحت، لان في وايد شغلات انت قاعد تطوفها ونفس الفكرة هذه، يعني تلقاهم low level الحين ايه. حرام تخليها المكان وبعدين تحس شيء يلوع الكبد، قصة تروح عليك ولا احد يروح عليك. كني داش اتمشى يصير الوضع. ايه، فحرام. فدقيقة عثمان برد على التليفون. يلا okay. ما شكله boss الحين بيطلع لي. ايه، هني boss عثمان. وينه؟ قام يدمج. الله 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 الله. خاسي. ايش hero of the خسي. والله هذا ملقى عليك. هذا ما باريته. صدق؟ حطيت عليه شعار ال boss ومشيت. لان ادري انه هني يطلع boss فما بغيته. طلع كل واحد مكانه يطلع شيء غير، لان انا باريت واحد يشبه ال Dancer. صدق؟ وين؟ وين هذا؟ هذه قاعد تنحاش. الحق عليها. تعطيك ترد لك ال heal. هذا وين راساني؟ شوف round octopus اوفي. ال pigeon. والله هي افا. والله شنو هذيلا؟ ايه وايد هني. ها ما قاعد يعطيك souls، الظاهر يردون يقومون. لا قاعد يعطيني، شو ما يعطيني؟ تحت قاعد اشوف ما في souls. هذا تو اعطاك 37. اوه هذا مسكني. هذول يبي لهم الحصان احسن. إيه، خذ ال item اهم شيء. شيء اسهل بوايد احد بالنسبه لي. نروح عند شبينهم لافيهم. شوف عيل انت تقوي السيف الساموراي بال dexterity صح؟ اي. الاثنين. حتى ال strength؟ اي. بس ما في شيء ثاني بعد. صوت الجرس وينه؟ هذا القلعة هذاك قاعد يتمشى. ايه قلعة تتمشى. ايه ذبحته؟ لا صدق؟ ايه ما ذبحته. شلون اطقها زين؟ ما ادري، ما قربت لها اصلا انا. حسيت انه تو الناس وما قربت. شنو هذا؟ شنو هذا؟ ترى هذا لحقني الكلب. انزل له. اوه في تحت نزله. هيل هيل دير بالك. ايه. It will do no good, I swear it. And yet you persist. You frothing degenerates. ايش في هذه؟ لحظة، شلون افك هذا؟ طلع النار، خليك يمها. اعطيكها بالغلط. لا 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 اعطيكها بالغلط، يمكن ما تسوي شيء، يمكن ما تسوي شيء. It will do no good. خلصينا بس قرقة. شو السالفة؟ نطقها بوكس. لا okay. والله انت عادي عندك الطق وكذي. بوكس عادي ما تموت. خوفك تعصب بعدين. الشخصية بعدين يتكنسل كل شيء. اقرا اقرا شنو مكتوب؟ Teacher ahead. شفت؟ معناته هذه توديها Round Table. If only I had a giant. غريبة. وهذه شلون افكها؟ زين عثمان، انا استاذنك شوية. يلا خذ راحتك. شو اسمه، جاسم تو دق علي يقول لي ما عندهم، ناقصهم واحد raid وما عندهم احد، مع اني انا قلت لهم بقعد معاك وهذا، بس انه يقول لي عيدان ما في احد عندنا. شو اسمه؟ اي بالعكس، دش raid اقوى شيء. لا بالعكس، القعدة وياك احسن. بس اخلص ال raid واجيك مرة ثانية. يلا دش raid، انا قاعد نتابعك احنا واحنا نلعب. يلا خوش خوش. يلا take care take care.